حبيباتي، ما في لا عندي لا دين ولا تقسيط، في عندي انا فلوس يا جايزات. لك فوق كمان ما جايبت لكم قطع بتشل. لك حبيبتي ركزي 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 رها حبيبتي، جايبت لك قطع غير شكل يا جايزات، ما بتتوسخ اذا كبيت عليها بوظة، وكل ما بتكبر بتكبر معك. بابا يا بابا ليكم ما عم يصدقوا، احلف لهم مشان يصدقوا ابي. لا لا تحلفي لا. وحياة عيون ابي يا جايزات انه القطع بتسل يا جايزات. ليكو رئيسي احمد الشرع بذاته بذاته لرئيسي جاي يشتري لاولاده من عند شام الحمصية. بدك من الآخر شام الحمصية الدين ممنوع عندها، والعتب مرفوع، والرزق على الله. يعني فوق ما عم تجيب لكم بضاعة راكزة ولو رميتوا عليها بوظة ما بتتوسخ. هيك التجارة، يا هيك التجارة يا بلا. ايه اشتغلي على الكاش، لا تديني حدا. تحياتي إلك.